الانشطة الثقافية والترفيهيه اللي كتقوم بها وداديه موظفي العدل بخريبكه بالمستفيدين والموظفين في قطاع في المحكمة الابتدائية والاستئناف. قمنا بهذا النشاط هذا الترفيهي اللي هو عبارة عن صبيحة ترفيهية لفائدة وليداتنا وفائدة مساعدي القضاء، وهذا هو النشاط الثالث اللي كتقوم به المكتب ديال الوداديه بخريبكه من بعد التاسيس ديالو اللي كان غير حديثا. وبما انه راك عارفين هذا الجو الحار في مدينة خريبكه، وبما ان الموظفين مازال ما خرجوش في الفترة ديال الرخص الادارية، فارتأينا اننا نقوم بهذا النشاط هذا باش نفوجوا ونرفهوا علينا وعلى وليداتنا، باش وفي هذا يكون جو عائلي اللي تعرفوا فيه الموظفين ومساعدي القضاء على بعضياتنا في هذا النشاط. ونتمنى ان شاء الله يكونوا في الانشطة الجايين مزيد من التالق والعطاء الوداديه. وكنشكروا الناس اللي دعمونا، ادارة المركب الترفيهي ابو بنوار، الهلال الاحمر اللي واقف معنا يعني في حاله الانقاذ، ولا لا لا, لا يعني لا قدر الله شي طارئ راهم كيكون التدخل ديالهم، وكذلك مجموعة ماركو طونو فرقه الابتسامة اللي جاوا باش ينشطوا لنا هذا النشاط. وان شاء الله كيف كتشوفوا كيكونوا المسابقات الثقافية ومسابقات السباحة لفائدة الوليدات، وقدمنا لهم بعض الجوائز رمزية باش نحفزوهم ونشجعوهم. وشكرا لكم على التغطية الصحفية، شكرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا اليوم جد مسرور على هذه الأنشطة اللي كيقوم بها المكتب المحلي لودادية موظفي العدل، باعتبارهم أناس حملوا المشعل من بعدنا، والناس اللي قدروا المسؤولية وعرفوا بأن المسؤولية التكليف أكثر منه التشريف، وكانوا قدها. بل منذ تأسيس هذا المكتب فعرف واحد دينامية بواحد الوتيرة، واشتغلوا بواحد الوتيرة سريعة اللي ما يمكن إلا نثمن هذه المجهودات اللي كيقوموا بها. طبعا جميع الأنشطة اللي كيقوموا بها فهي تثلج الصدر بكل المعايير بكل المقاييس، خدمة لمرفق العدالة عموما ومرفق القضاء خصوصا. وأنا اليوم جد مسرور كيف ما سبق لي وشرت بأن كناخذ les deux casquettes، القبعتين بجوج، قبعة ديال الودادية موظفي العدل بحكم أنني عضو مكتب مركزي، وبحكم انني عضو المكتب الاقليمي للهلال الاحمر المغربي، فكاين واحد التناسق وواحد التنسيق اذا بغيتوا تقولوا بطبيعة الحال في خدمة للمرفق عموما. وحنا راه الاشارة ديال المكتب المحلي لودادة موظفي العدل اينما حل وارتحل، وبكل ما يلقى منا الا كل الدعم وكل التعاون، وشكرا. باسم أعضاء المكتب المحلي كنتقدم بالشكر الجزيل لجميع موظفي المحكمتين الابتدائية والاستئناف ومساعدي القضاء لمشاركتهم معنا في هذا النشاط هذا. كنشكر ايضا الشريك ديالنا في هذا النشاط اللي هو المركب الترفيهي لبونوار اللي قدم لنا هذا النشاط، هذا l'espace هذا اللي كان مناسب لهذا النشاط هذا. كما كتعرفوا الجو حار في هذه المدينة، وارتئينا ان النشاط يكون في هذا المسبح. كنشكروا السيد المدير، بالاضافة اننا كنشكروا جميع اباء واولياء ديال المشاركين معنا هنايا اللي جابوا وليداتهم وشاركونا في هذا النشاط هذا. بشراكه مع المكتب المحلي للوداديه موظفي العدل بخريبكه مركب ترفيهي استطاع انشاء واحد اتفاقية بيننا وبينهم، وذلك تلبية للطلبات ديال الاخوان ديال الموظفين سواء على مستوى المحكمة ديال الابتدائية او على مستوى المحكمة ديال الاستئناف ديال خريبكه، باش يكون هذا الفضاء في خدمتهم وفي خدمة الاطفال ديالهم، ويكون متنفس للابناء ديالهم، لا سيما انكم تعرفوا ان الجو حار، وان هذا المسبح ديال بونوار ربما هو المسبح الوحيد في المنطقة اللي انفتح على الجميع. فبهذه المناسبة احنا كنرحبوا بالاخوان ديال وزارة العدل وعلى جميع القطاعات الاخرى اللي كاينه في الاقليم باش يكون هذا المسبح في رهن الاشارة ديال الاخوان، قصد الترفيه على ابنائهم، قصد قضاء اوقات من اجل الاصطياف ومن اجل الترفيه. فنحن امام في خدمتهم والمركب في خدمتهم، والاخوان نرحبهم في اي وقت وحين، ونحن منفتحين على جميع القطاعات. اللي موجودات والمؤسسات اللي موجودات في خريبكة، ومرحبا بالجميع ونتمنى للجميع مقام سعيد في هذا المركب الترفيهي. السلام عليكم. اولا تنشكر المكتب المحلي لودادية على هذه البادرة الزوينة اللي داروا لينا، والمركب الترفيهي لأبي الأنوار اللي كنشكروا السيد اللي قائم بهذه المجهودات الجبارة فيه، الاستاذ شاكوري، على المجهودات ديالو باش يبقى يدوز هذا الجو الزوين في احسن الظروف. كأم انا بعدا عجبني الحال، لان اولا تاحت لنا فرصة اننا نتلاقاو حنايا الموظفين اللي كتشغلنا العمل، كيشغلنا على طول الوقت، ما كنلقاوش فرصة فين اننا نتواصلوا ولا نشوفوا بعضياتنا. ثانيا الوليدات حتى هما ما شاء الله تيتلاقاو، تينسجموا مع بعضياتهم، يديروا مسابقات تيعبروا فيها على المواهب ديالهم، كتبان فيها مواهبهم، كيخرجوا طاقاتهم، كيرجعوا بروح متجددة للدراسة ديالهم. زعما الله يعطيكم الصحة وهنيئا لكم على هاد البادرة الزوينة، وشكرا.